السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم رسل. اليوم راح نلعب القطار أكيد. فيعني يلا نلعب. وأنا آسفة لأني قطعت عنكم. آسفة مرة يطفى جوالي مرة. طبعا جوالي مو آيفون، هو سامسونج من جالكسي كذا، وهو نوت 3. فيعني لازم نشاحن وكذا، يعني مرة ينكسر شاحني مرة خلاص تعبت. فيعني يلا نبدأ نلعب. باقي لي 2. أخويا كنت يعني أنا وصل له في جواله كثير، هو عمره 6 كذا مدري 5 ما أدري، وصل له في جواله كثير. بعدين وصلت له 14 مدري 16 مدري 17 ألف، ما أدري والله. وعاد اللعبة مسحها من جديد، وهي لعبة القطار أصلا، وعادها من جديد. وأول عندك اللي هنا حق الفلوس، هذا اللي 120 هنا، هذا وصلت فيه 1000. وأول مرة كذا استغربت، ما أدري كيف. فعادي شيء طبيعي، يعني كلكم تقدرون يعني. يا ربي. طبعا جاد، فأنا دائما ما أدري كيف أشرح لكم، فعادي. فهذا كان نهاية الفيديو. لا تنسوا لايك سبسكرايب والاشتراك والكومنت. مع السلامة. عندي 10,000 الحين. مع السلامة. وش صار؟